بنبدأ النهاردة استكشاف لمجموعة أفكار كده مؤثرة جدا عن علاقتنا بأهالينا الأب والأم. معانا مقتطفات من نص بعنوان اغتنم فرصة بر الوالدين، وهو نص بصراحة بيقدم دعوة عاطفية قوية قوي للتفكير في وجودهم في حياتنا. فعلا النص ده بيلمس حتة حساسة عند ناس كتير قوي. هو مش مجرد نصايح وخلاص، لا، قد ما هو محاولة يصور لك حجم الخسارة اللي ممكن تحصل لو فضلنا نتعامل مع وجودهم ده كأنه أمر مسلم بيه، وبيحذر بشكل واضح قوي من الندم اللي بيجي متأخر ده. بالظبط. يبقى مهمتنا بقى في النقاش ده إننا نحاول نفكك الرسائل الأساسية اللي بيطرحها النص ده. هنبص على فكرة الفقد نفسها، قيمة اللحظات الحالية اللي بنعيشها معاهم، وإزاي التعبير عن التقدير ده ممكن يكون ضرورة فعلا، مش مجرد رفاهية خلينا نبدأ نتعمق شوية في طبقات المعنى اللي بيقدمها النص. تمام. أول نقطة بيواجهنا بيها النص كده بقوة هي مشهد الفقد نفسه. تخيله كأنه واقع حصل خلاص. ده تصوير قوي فعلا. النص اختاره يبدأ بالصدمة دي. بتخيل اللحظة اللي تكتشف فيها إن الأم مثلا مش هتتصل الصبح، أو مكان الأب المعتاد في البيت بقى فاضي، والمهم إنه بشكل نهائي مش غياب مؤقت بالظبط. الفكرة المحورية هنا هي إن الغياب ده مش مجرد احتمال بعيد، لأ، النص بيجسده كواقع حتمي وقريب جدا كمان، يمكن عشان يهزنا شوية ويخلينا نعيد تقييم أولوياتنا قبل ما الوقت يفوت. بيحول الفكرة من مجرد خوف لوجع متخيل وملموس قوي. والتجسيد الصادم ده بيفتح الباب على طول لإحساس تاني مسيطر جدا في النص، وهو الندم. إزاي الحاجات اللي ما اتعملتش دي، الكلمة، الحضن، لحظة الاهتمام، إزاي بتتحول لوجع مستمر، على أقل حسب رؤية الكاتب. النص بيركز جدا جدا على الحتة دي، وبيعتبر إن كل فرصة للتعبير ضاعت بتتحول لذكرى مؤلمة، وبيقدم وصف بصراحة قاسي للوجع ده بإنه ملوش دواء ولا عزا. الأعياد والمناسبات اللي كانت المفروض فرصة للتواصل بتقلب مناسبات لتجديد الألم ده، كأن الفراغ اللي سابوه بيصرخ أكتر في اللحظات دي. وده بيخلي الواحد يسأل، طب إيه السبب إننا بنوصل للمرحلة دي أصلاً؟ النص بيلمح لفكرة إننا كتير بنعتبر وجودهم مضمون، مش كده؟ تماماً. في ميل طبيعي عند الواحد إنه يتأقلم على وجود الثوابت في حياته، والأهل غالباً بيكونوا أكبر ثابت فالنص بيحذر من خطورة التأجيل اللي بيجي من الإحساس ده بالضمان. جملة زي بكرة هكلمهم أو هعدي عليهم الأسبوع الجاي، دي في منطق النص مخاطرة كبيرة قوي، أصل بكرة ده محدش ضمنه. وصف النص ليهم بإنهم أغلى حاجة ممكن تخسرها في الدنيا بيحط تقل كبير قوي على قيمة اللحظة الحالية معاهم. هو بيعلي قيمة العلاقة دي فوق أي اعتبارات تانية خالص، مش مجرد خسارة عاطفية، لأ، تحس إنها خسارة وجودية تقريباً. يمكن عشان كده النص بيستخدم صور قوية شوية عشان يوصف مسارات الحياة المتوازية. تقصدي الصورة اللي بيرسمها لحياتنا وإحنا بنكبر وبنجري ورا أهدافنا، وهم في نفس ذات الوقت بيكبروا في السن؟ تعبير بتاكله في الخلفية في صمت، ده كان لافت قوي بصراحة. التعبير ده فعلاً بيكسب فكرة الانشغار دي جايتنا، كأنهم بيتحولوا لشخصيات ثانوية كده في فيلم حياتنا الأساسي. بنشوفهم من بعيد ومش بنركز في التفاصيل الصغيرة للتغيرات اللي بتحصل لهم، الضعف اللي بيزيد بالتدريج ده. والصمت هنا ممكن يكون صمتهم هم عشان مش عاوزين يتقلوا علينا، أو صمت انتباهنا إحنا اللي غايب عنهم. بس رغم الصورة اللي ممكن تبان قاتمة دي، أحياناً النص بيرجع يدي أمل في قوة الأفعال البسيطة قوي. مكالمة تليفون، كلمة حلوة، حضن، مش بيعتبرها كماليات خالص. لا خالص، ده بيعتبرها ضرورة ومسؤولية. بيستخدم تعبير زي أمانة في رقبتك، كأنه في واجب علينا تجاههم، واجب يبان بسيط في شكله لكن معناه عميق قوي. وبيعزز الفكرة دي بإيه؟ بالربط بين غيابهم المفاجئ ده وبين إحساس الفراغ التام اللي بيحصل، كأن الدنيا كلها بتسكت، وده بيعكس قد إيه وجودهم كان مركزي حتى لو كنا مش واخدين بالنا طول الوقت. طيب، والنص بينتقل إزاي من وصف الفقد نفسه لوصف أثره على المكان بقى، على البيت والحاجات؟ دي نقطة مؤثرة جدا في النص فعلا. بيصور البيت وهو فاضي وبارد بعد ما يمشوا، تفاصيل صغيرة كنا بنعدي عليها عادي، سرير الأم، سبحتها، الكرسي بتاع الأب. الحاجات دي بتتحول فجأة لكنوز ليها معنى كبير قوي، كأنها بتحمل بقايا وجودهم لسه. فكرة إن الموبايل مش هينور تاني بأسمائهم دي لوحدها بتلخص إحساس الفقد النهائي ده. بالظبط. النص بيستخدم التفاصيل الصغيرة دي عشان يوصل لعمق الإحساس بالخسارة اللي بيوصفها بإنها ملهاش بديل ولا عزا ولا نهاية.
وده بيعكس قد إيه العلاقة دي فريدة ومختلفة عن أي علاقة تانية في حياتنا. الكاتب بيرجع تاني لفكرة الزمن، بس المرة دي من زاوية مختلفة شوية، صح؟ بيقول لما اتولدنا هم كانوا بيكبروا، ولما كنا بنخطط لبكرة العمر كان بيناهش في روحهم. إيه الإضافة هنا؟ هنا بيوضح المفارقة الزمنية بشكل أوضح. يعني إحنا في مرحلة البناء والانطلاق والتخطيط للمستقبل وكده، وهم في مرحلة مختلفة تماماً، يمكن بيواجهوا فيها تحديات صحية نفسية مرتبطة بتقدم العمر. التصوير ده بيخلي الواحد يقف ويسأل نفسه، طب هل كنا واعيين كفاية بالمسار الموازي بتاعهم ده وباحتياجاتهم اللي ممكن ما يكونوش بيقولوها صراحة؟ فكرة الكادر المعتم اللي بيراقبونا منه وبيدعوا لنا دي مؤثرة فعلا، كأنهم انسحبوا بهدوء كده للظل. ومع كل ده النص واضح جدا وصريح في رفض أعذار الانشغال. جملة زي أنا مشغول على أمي أو هكلم أبويا بعدين دي مرفوضة تماما في النص. بس هل ده واقعي دايما؟ يعني ضغوط الحياة فعلا ممكن تكون كبيرة. بصي، النص موقفه حاسم في النقطة دي. هو مش بينكر إن في ضغوط، أكيد فيه، لكنه بيرفض إن الضغوط دي تكون مبرر لقطع الصلة أو إهمالها تماماً. المنطق بتاعه إن الفرصة الحالية هي دي المتاحة فعلاً، وإن تأجيل التواصل ده هو أخطر مراهنة ممكن الواحد يعملها. بيحط بر الوالدين في مرتبة الأولوية القصوى اللي لازم نلاقي لها وقت مهما كانت الظروف. يمكن هو شايف إن العائد النفسي والروحي من التواصل ده أكبر بكتير من أي ضغط شغل أو حياة. وهنا بقى بتيجي نقطة التحول الإيجابية في النص اللي فيها الأمل. لو لسه الأب والأم موجودين يبقى الفرصة لسه موجودة، والدعوة هنا مش مجرد للتفكير وخلاص، لأ دي للفعل الفوري. قوم دلوقتي. الدعوة دي قوية جدا ومباشرة، مش مجرد فكر فيهم، لأ، اتحرك ناحيتهم، كلمهم، زورهم، اسمعهم حتى لو كلامهم بيتكرر، حس بتعبهم شوية، ضحي بجزء من وقتك أو راحتك عشانهم. النص بيعلي قوي من قيمة الكلمة الحلوة ليهم، بيعتبرها إنجاز حقيقي في حياة الواحد، يمكن أهم من إنجازات تانية كتير بنجري وراها. النص كمان بيربط بشكل مباشر بين الاهتمام ده بالأهل وبين جوانب تانية في حياتنا، زي السلام النفسي، التوفيق، البركة. هو مش بيقدم الربط ده كأنه صفقة، يعني مش اعمل كذا تاخد كذا، لا، قد ما هو بيوصف حالة، إن حالة بر الوالدين دي بتنعكس على الشخص نفسه في شكل طاقة إيجابية، إحساس بالرضا من جواه وتيسير في أموره. الأمثلة البسيطة اللي بيقولها زي تمسك إيد مامتك أو تشرب شاي مع والدك وتسوى حكاويه، دي بتوصل فكرة إن الأفعال دي بتغذي الروح وبتخلي الواحد يحس بإنسانيته أكتر. فكرة رضا الوالدين كمان واخدة مساحة مهمة في النص بيصورها كأنها نور بيتفتح في حياتك، ده بيديها بعد روحاني قوي قوي. أكيد، هو بيستدعي المفهوم الثقافي والديني طبعاً لرضا الوالدين، وبيصيغه بلغة عاطفية ومجازية جميلة، مش مجرد دعوة بيقولوها باللسان، لكنها حالة من التوافق والبركة تحصل في حياة الابن أو البنت كنتيجة لسعيهم لراحة ورضا أهلهم. لكن مع كل الدعوات دي للفعل، النص برضه بيعبر عن أسف وحسرة كده، لأن كتير قوي مش بيصحى غير بعد فوات الأوان. الصحوة دي بتحصل في العزا أو مع الذكريات والصور القديمة. ودي يمكن أكتر نقطة مؤلمة النص بيطرحها بصراحة، لحظة الإدراك المتأخر دي، اللحظة اللي بيكون فيها الندم هو اللي مسيطر على الموقف، وفي اللحظة دي بالذات ففيش أي حاجة ممكن تتعمل عشان ترجع الزمن أو تعوض اللي فات. كأن النص بيحاول يسبق اللحظة دي عند اللي بيقراه، يكون هو جرس الإنذار المبكر ده. وبالتالي الختام بتاع النص بيجي كأنه نداء أخير ومكثف جدا. لو لسه موجودين اتحركوا فورا، لو في زعل لازم يتصفى، لو في خطط متأجلة عشانهم يبقى وقتها دلوقتي حالا. النداء الأخير ده بيلخص كل حاجة فعلاً، بيشدد على إن احتياجهم للاهتمام ده دلوقتي مش لما تفضى، وبيفكرنا بحقيقة وجودية بسيطة لكن عميقة جداً، لا هم دايمين ولا احنا دايمين. جملة خلي بالك من نفسك وخلي بالك منهم دي بتختم الرسالة كلها بشكل متوازن ومؤثر قوي. يبقى لو حبينا نلخص أهم اللي استخلصناه من النص ده، هنلاقيها دعوة قوية ومباشرة جدا لتقدير قيمة وجود الأهل في حياتنا، واغتنام فرصة وجودهم دي للتعبير عن الحب والاهتمام بشكل عملي ومستمر قبل ما الفرصة تروح وما يبقاش فيه قدامنا بير الندم. ويمكن ده يخلينا نقف لحظة كده ونسأل نفسنا سؤال أعمق شوية، هل طريقة تعاملنا مع أهالينا النهاردة ممكن تكون بترسم ملامح علاقتنا بأولادنا بكرة؟
هل دايرة العطاء والرعاية دي يعني ليها استمرارية كده عبر الأجيال؟ وهل مجرد الوعي بقيمة الأهل دلوقتي والعمل بالوعي ده هو في حد ذاته أهم إرث ممكن نسيبه للي بعدنا؟ أسئلة فعلا تستحق إن الواحد يفكر فيها، وبنترك المستمعين مع الأفكار دي، ونتمنى يكون تحليلنا للنص ده النهاردة قدم إضافة مفيدة وعمق أكبر لفهم الموضوع المهم ده.